السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي لأحلى متابعين في القناة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. الفيديو اليوم إن شاء الله راح تشوفوا كيف حضرت منقوع أو مشروب القرنفل مع الزنجبيل والقارص أو الليمون. مشروب يقوي المناعة ويحمينا من نزلات البرد، غني بمضادات الأكسدة ومطهر للجسم. الوصفة هذه فيها بزاف فوائد ينفعونا بزاف منها القرنفل والليمون. عفوا، الحامض ولا الليمون خصوصا القرنفل مليح لضيق التنفس ويطرد البلغم، يخرج يعني هذاك تلاغم وش كيفها المخاط مثلا، كيفاش نقولوا المخاط يخرج كامل هذاك المخاط اللي في الجسم اللي في الصدر. والحامض غني عن التعريف، فوائد كثيرة للجسم. أما الزنجبيل مليح للسعال الجاف وتطهير القصبات الهوائية ومحاربة العدوى. الجرثومية، العدوى الجرثومية وتهدئة الرئة، يعني وأيضا تهييج في الحلق لأنه مسكن طبيعي، وأغلب الناس في هذا الفصل يعانوا من السعال وضعف المناعة. شاركت معاكم طريقة اللي هي ساعدتني على تخفيف والشفاء من المرض، بغيت نفيدكم بها وتجربوها. الوصفة جد رائعة يا البنات ويا أي واحد راهم يتفرجوا فيا، سواء كبار في السن أو رجال أو أي ناس يشوفوني. الوصفة هذه جد رائعة، جربوها يا البنات، جربوها يا ناس وراح تعجبكم بزاف. في أمان الله.